بعد ما ذوبت الشوكولا درت لها الزيت كيما قلت لكم نديرو من 4 مغارف حتى 5، انا درت 4 مغارف. خلطت مليح. ديموليت الكيك ولا ال dessert تاعي، ديموليته من ال moule هذاك، من الكادر اللي كنت نمونطي فيه. واني نفرغ في الشوكولا فوق ال dessert ونعاود نرجعها ال congélateur غير شوية قد ما تنشف شوية ديك الشوكولا. نتوما تنجموا تقطعوه كاع مستطيلات صغار كيما les tranches، وكل tranche ديروا لها ال glaçage تاعها وحده، زعما تتغطى كاع بال glaçage au chocolat. بصح تزيدوا هاد ال glaçage تاع الشوكولا، ما تكفيكمش 200 غرام، تزيدوا باش تنجموا تغطوا كاع الكيك تاعكم. ندخلها بعد ما نفرغ كاع الشوكولا هذيك، ندخلها لل congélateur تنشف شوية برك، ماشي بزاف بصح تنشف غير قد ما نتوشي هذيك الشوكولا بصبعي ما تلصقش في يدي. هي كي راهم باردة مليح غير نحط فوقها هاد الغاناش ولا ال glaçage بالخف يشد فيها، وقسمه تكملي هي يكون شوية بارد، تسمى maximum 10 دقائق في ال congélateur.